كيستعملوها في حوايج اللي ما زويناش. كيزوروا البنات، كيلقى المعطيات كيزور وكيمشي كياخذ بسميتك انت، كياخذ كريدي من البنكه وكياخذو وكيخرجوا وكيستافد به حتى تتبقى البنكه تصيفط لك حبيبتي. فردوا البال، وماشي غير البنكه، يعني راه كاينين. وجايبن كذلك البنات هذا ال batteur هذا اللي فيه 5 ديال les vitesses، هذا فيه 120 واط، زوينين البنات. هذا تيجيو simples عاديين، هادو راهم acier inoxydable مدير لي، راهم زوينين البنات، صغيورين عمليين بامتياز. واخا تكون عندك القطاره هذه ضروري تكون عندك يعني. صباح الخير بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم على الف خير. غنبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم كي كتعرفوا اثنين، جيت باش نبارطاجي معكم l'arrivage ديال ليدل. يلا اجيو نشوفوا شنو هو الجديد اللي حاطين. وبالنسبة l'arrivage ديال اليوم البنات، جايبين حويجات اللي كيتعلقوا ب la cuisine، اللي كيتعلقوا تاهم كذلك برمضان وغتحتاجيهم اختي. كاين واحد l'arrivage اللي غزال، تابعي معايا الفيديو حتى النهايه، غنبارطاجي معاك كلشي. غنبدا لكم بهاد les planches هادو à découper ديال البلاستيك البنات، كاين الصغار وكاين الكبار، اللي كنقول لكم دائما راهم ضارين بالصحه. مدير لهم اورو 99 سنتيم. كاين هذا الموديل هذا، كاين في ال vert وكاين في le noir، والكبار دايرين لهم حتى هما دايرين هما دايرين لهم نفس الثمن. هذا un lot فيه جوج، oui هذا un lot فيه جوج باورو 99، اولا كتاخدي وحده كبيرة فيها 35 على 23 بنفس الثمن. كذلك جايبين هاد les poêles هادو ديال الالومنيوم ديال la marque ليفارنو، هادو فيهم 28 سنتيم، دايرين لهم 9 الاورو. voilà ها نتوما تيجيو على هاد الشكل هذا. voilà، ولكن بالنسبة لي البنات هكا المقيلات من الاحسن هادو اللي بارطاجيت معكم في الدي، زويونين ديال la marque طيفال، كانوا زويونين. كذلك جايبين هاد ال mandoline هادي multifonction، هاد القطاعه اللي كتقطعي فيها هكا ال fruits، سميتو ال fromage، كلشي يعني كتحكولك. زويونه البنات، جاية على هاد الشكل هذا. تنشوف شحال من pièce فيها. المهم كيجيو فيها الرويصات هكا، نتيا اللي كتبدليهم وكتجي هكا. هانتوما يعني كتبركي عليها هكا كتخرج لك داكشي en tranches. زويونه، كاينه في هذا اللون هذا في الخضيضر، مدير ليها 9 الاورو. كذلك جايبين هاد المقيلات هادو اولا هاد les woks هادو اللي كيكونوا غارقين، هادو ديال التشحار، ما غارقينش بزاف البنات، هادو ما جاونيش غارقين، هادو جاوني عاديين. هادو داير لهم 13 اورو. بلاتي، كاينين هادو شي شوية بحال بحال، ما كاينش هادوك les woks اللي كيكونوا غارقين بزاف، كلهم بحال بحال، داير لهم 13 اورو. وجايبين هاد les poêles هادو ديال الالومنيوم، voilà بحال هادو اللي وريتكم قبيلة صغار، هادو كبار، هادو صغار، هادو فيهم 24 سنتيم، داير لهم 8 اورو. كذلك البنات جايبين les torchons ديال la cuisine، هادو تيجيو 5 pièces، مدير لهم 7 اورو، وراهم جايبينهم في اللوينات، يعني كل واحد هكا واللوين اللي بغيتي. كيجيو فيها جوج ديال الفيطات وثلاثة ديال les torchons. بالنسبة les torchons البنات فيهم بالنسبة les torchons فيهم 50 على 70، وبالنسبة للفيطات فيهم 50 على 50. ها نتوما هكا كتحطي واحد l'ensemble اللي هكا زويون، كتمسحي وتستعمليهم، زوينين، داير لهم 7 اورو. كذلك البنات جايبين هاد الغلاي هذا اللي مداير ليه 9 الاورو و 89 سنتيم، vraiment زوين و la marque ديالو زوينة والثمن كذلك مناسب. هذا ديال la marque سيلفر كريست، هذا فيه 2200 واط. رانا فايته بارطاجيتها معكم البنات بان قلت لكم الغلالي دائما كتكون la puissance ديالهم طالعه. كذلك ال BPA ما فيهش البنات، المادة المسرطنه ما كايناش في هاد الغلالي هادو، vraiment زوينين. وهذا راه فيه يترو و700، والكابل ديالو فيه 70 سنتيم، حاطينه بواحد la quantité كبيرة كي كتشوفوا، راه تيبقى garantie 3 ans. اللي شرات شي حاجة ضروري تكاردي ال ticket، خصوصا الا كنتي ما متاكداش منها. واخا كاع تكوني متاكدة منها، من الاحسن تكاردي ال ticket يا اختي، ما كتعرفيش تقدي تمشي حتى للدار ويتنادم معاك الحال. شحال من خطره كتوقع ليا البنات، كنمشي حتى للدار وكيتنادم معايا الحال وكنولي نرجع الحاجة وخلاص. الا كانت عندك l'application البنات، الا كانت عندك l'application كيبقاو les tickets محفوظين فيها. جايبين كذلك البنات هاد les sauteuses هادو، voilà زويونين. هادو فيهم اللوينات، ندير ليهم ناقص 25%. هادو في عوض 20 اورو راه كيبقاو غير ب 15 اورو. تيجيو على هاد الشكل هذا. هادو ال diamètre ديالهم 28 سنتيم، وراه فيهم الغطايه كتكون ديال الزجاج، يعني كتبين لك كلشي اللي فيها. وراهم كاينين في اللوينات، كاين ال rose، كاين ال noir، وكاين le vert. كذلك جايبين هاد les sets هادو ديال les mini wok، ناقصين فيها 25%، في عوض 60 اورو كتبقى ب 45 اورو. تتجي على هاد الشكل هذا، كتقدي ديري فيها les crêpes، هادوك les petites crêpes صغيورين على هاد الشكل، اولا كتقدي تخدمي فيها les woks. تيجيو فيها هاد المقيلات هادو، بلاتي ما بقيتش ندورها. oui، تيجيو فيها هاد المقيلات هادو باش تيديروا فيها هذيك الاكل الاسيوي. بالنسبة لهادو البنات، كي قلت لكم، كيجيو فيها 6 ديال المقيلات، الكابل ديالها فيه مترو، وبالنسبة la puissance ديالها فيها 1000 واط. والثمن جاني غالي، يعني لا داعي الانسان غنشريها ب 45 اورو باش ندير les crêpes بحال هكا، وراه غير مقيله صغيرة بحال هذيك ب 7 اورو ولا غير ب 3 اورو. ومعليش، الانسان يخدم ويعاود ويخدم ويعاود. المهم بالنسبة ل 45 اورو جاتني شوية غالية زعما. كذلك البنات جايبين هاد les balances، voilà، هادو ديال les cuisines، هادو ديال la marque Silvercrest، حتى هما تيجيو على هذا الشكل هذا. بالنسبة لهادو البنات راهم تيهزوا حتى، يعني تيعبروا لك حتى 5 كيلو. وبالنسبة la cuisine نتوما عارفين راه ما تنحتاجوش، يعني هاد القدر هذا مدير لهم 5 اورو 89. هادو راهم ديال الزجاج البنات. كذلك جايبين هاد اللعيبات هادو، اللي كتبغي تصايب السوشي في الدار يا اختي وكتحير ما كتعرف كي دير. جايبين هاد ال set هذا، يعني اللي كلشي كتستعمليه، كيعاونك، يعني set de préparation كيعاونك، ما عليك انت الا تقطعي وحاطه لك حتى البليصه. ها نتوما حتى les tranches هنا كيفاش تقطعي وكلشي، مديرين ليه 10 اورو. vraiment زوين، كتجي فيه 13 pièces البنات، حتى spatule تيحطوها فيه. كذلك البنات جايبين les boîtes de conservation، دايرين لهم اورو 99 سنتيم. كاين هادو فيهم بجوج، هادو راهم كبارين، voilà، هانتوما هادو راهم كبارين، فيهم 2 يترو ونص الوحيده. كاين هاد الموديل هذا وكاين هاد الموديل، بلاتي، هو هذا، هادو فيهم بجوج، وكاينين هاد الصغيورين هادو فيهم ربعه. voilà، ها هما كيجيو هكا، كل وحيده فيها يترو، هادو فيهم ربعه، راهم حاطين بواحد la quantité كي كتشوفوا هنا كبيره، والثمن اورو و99 سنتيم. كذلك جايبين هاد ال four à micro-ondes، تقريبا اللي لاحظت بانه بحال l'arrivage ديال Aldi. Four micro-ondes البنات مدايره ليه 60 اورو. كي قلت لكم هذا four وفران وفي نفس الوقت micro-ondes اللي كتسخني فيه، فيه 17 لتر وفيه 700 الواط، داير ليه 60 اورو. يعني هادو هما الاثمنه ديال les fours micro-ondes اللي كتجيب دائما، يا اما كتجيبهم Lidl يا اما كتجيبهم Aldi، هذا هو الثمن ديالهم، sauf الا كانوا نزلوا فيهم، يعني طيحوا ليهم في الثمن ديالهم. وكاينين هاد les boîtes de conservation هادو ديال الدجاج البنات، هادو اللي بارطاجيت معكم ديال ال plastique، par contre هادو راهم ديال الدجاج وكيجيو بالغطايه ديالهم، كيجيو خمسة ديال les pièces، يعني كيجيو ثلاثة ديال، شحال، ثلاثة ولا اربعه؟ ثلاثه، تيجيو خمسه ديال الجبانيات مع الغطايات ديالهم، دايرين ليهم 8 اورو. كاين ال gris، كاين le vert. كذلك جايبين هاد القطارات هادو البنات، machine à café اللي كتجي يعني عاديه، فيها 1000 واط والكابل ديالها فيه مترو، زوينة عاديه، يعني الانسان وحده. هذه ديال la marque Silvercrest، كتقدر تخرج لك حتى ل10 ديال الطيوس، يعني زوينه، راه كتجي cafetière هكا، تطيبي القهوة في الصباح وتبقاي كل ساعة تمشي تسخني. مديرين ليها ناقص 18%، في عوض 22 اورو كتبقى 18 اورو. زويونين البنات هادو، راهم تيعجبوني انايا، يعني ما كتبقايش تقطري بالكويس بالكويس وصافي. بالنسبة لهادو حتى هما ال BPA ما كايناش فيهم، وكاينه في الابيض، كاينه كذلك في ال noir. جايبين كذلك البنات هاد ال grille-pain هادي ال double، مداير لها 14 اورو، تجي على هاد الشكل. هادي ديال la marque Silvercrest، كلشي تقريبا جايبينو la marque ديال Lidl اللي هي Silvercrest، ماركة زوينة والمعينات ديالها تيصبروا. بالنسبة لهاد الكغيله البنات فيها 800 870 واط وكتجي double على هاد الشكل، والكابل ديالها راه كيجي طويل، كيجي فيه مترو، مداير ليها 14 اورو. كذلك جايبين هاد l'appareil هادي ديال croque-monsieur، voilà، هادي راه غير صغيرة ما كبيراش، 3 في 1، كديري فيها croque-monsieur، كديري فيها هكا، كتستعمليها ك plaque هكا ديال البانيني، فيها 750 واط، في عوض 25 اورو كتبقى ب 20 اورو. ولكن من الاحسن الانسان دائما كنقول لكم هاد الصغيورين هادو تفاداوهم، يعني الانسان شاري شاري شري حاجة كبيره، voilà، شري حاجة كبيره، راه حاطين منها واحد la quantité كبيره. وحاطين هاد l'éplucheur هادي اولا هادي، هذا يعني بحال الشبيكه تتقدي تنشفي فيها la salade ديالك. هادي البنات داير ليها 25 اورو حتى هي. هانتوما راها. تتنقي البطاطا، كتحطي فيها البطاطا وكتخدميها، كتنقيها لك، كتخرجها لك على هذا الشكل هذا زعما منقيه، اولا كتحيدي هاد المواس هادو وكديري la salade ديالك وكتخليها تدور، كتنشفها لك، كتخرجها منشفه. حتى هادو البنات حتى هي la marque Silvercrest مدير ليها 25 اورو، فيها 85 واط. وجايبين كذلك البنات هذا ال batteur هذا اللي فيه 5 ديال les vitesses، هذا فيه 120 واط، داير ليه 13 اورو. هذا حتى هو la marque ديال Silvercrest، la marque كي قلت لكم راها زوينه. وبالنسبة للكابل ديالو راه فيه مترو، يعني تقريبا هاد الحويجات كلهم تقدروا تحتاجوهم في رمضان، ولكن الاثمنه ديالهم مناسبه. وجايبين حتى هاد les couverts هادو زوينين البنات، هذا تيجيو simples عاديين، هادو راهم acier inoxydable، مديرين ليهم 9 الاورو، 9 الاورو كيجي فيهم 16 pièces. هادو احسن من هادوك ديال اكسيون اللي كتاخذوهم كيبقى يتحيد ليهم اللون، يعني ما كيكونوش عمليين. هادو عمليين البنات وتيبقاو في صباغتهم، هادو راهم acier inoxydable، vraiment زوين هاد la marque. كذلك جايبين les plaques، voilà جايبين هاد les plats هادو ديال ال four، دايرين ليهم 4 اورو. يا اما كاين هادي راهم غارقين البنات، اولا كاين هذا، voilà هادي راها طويلة البنات، هادي العلو ديالهم راه هادي العلو ديالها 4 سنتيم، وهذه العلو ديالها 6 سنتيم، كاينه وحده كبيرة ووحده صغيره. وجايبين كذلك البنات هاد les cafetières italiennes اللي هاد الموكا هادي اللي راهم زوينين البنات، صغيورين عمليين بامتياز. واخا تكون عندك القطاره هذه ضروري تكون عندك، يعني غير الحطه ديالها في الكوزينة كتجي زوينه، vraiment زوينه. هادو راهم دايرين لهم 12 الاورو، كاينين في ثلاثة اللوينات كي كتشوفوا، ما بقاوش منهم بزاف ولا هما ما حاطينش بزاف. كاين في الاحمر وكاين في هذا اللون هذا في l'argenté وكاينه في ال noir، vraiment زوينين البنات. هادو راه فيهم 330 مليلتر، هذا ال réservoir ديالهم ديال الماء، وكيصايبوا لك حتى 9 ديال les tasses اللي كيكونوا صغيورين ديال القهوه. vraiment هاد القهوة هادي راها كتجي خطيرة وكتعشي بها كما بغيتي. وممكن هنا في البلاصة ديال الماء تقدي ديري الحليب وتخليه يطلع مع القهوه، كيخرج لك القهوة مخلطه واجدة وزوينه. يا اختي ديري الحليب في بلاصه سميتو، لا اله الا الله، بعض المرات راه كتلف ليا الهضره، ديري الحليب في بلاصة الماء. وجايبين كذلك البنات هاد les sacs isothermes هادو اللي زوينين، تيختصوا يعني خصوصا الناس اللي خدامين وكيديو معاهم الماكلة ديالهم الخدمه، هذا هو اللي تاخذو او لا خذيها اختي راجلك. دابا رمضان جاي، كاين بعض الرجال اللي مساكن كيفطروا في الخدمه، فهذا هو اللي غينفعك. ها انت يا اختي كيجيو فيه جوج ديال الطويصات كبار ومن الفوق جوج طويصات صغار، وجدي ليه كلشي وقاديه له متيول، وهنا ديروا له العصير ديالو لميها. vraiment زوينين البنات. كاين هذا اللون هذا الخضر وكاين هذا ال gris، وبالنسبة للثمن راه 12 اورو. هادو راهم isothermes، يعني كيحافظوا على الماكله، كيبقاو زوينين. وجايبين كذلك البنات هاد les organisateurs هادو ديال الفريجيدير، هادو اللي راهم متواجدين تقريبا partout، كيتباعوا un lot فيه ثلاثه، هادو مديرين لهم 4 اورو. اولا كاينين هادو، voilà هادو الكبارين على هاد الشكل هذا، انتوما حتى هادو مديرين لهم 4 اورو. المهم كاين les dimensions، كاين الكبار وكاين الصغار. كذلك جايبين هاد ال set de couteaux البنات، voilà اللي تيجي على هاد الشكل هذا، تيجيو فيه 5 ديال الماس وكيجي فيه هذاك المقيس البنات ديال la marque Ernesto، هادو داير ليهم 8 اورو. vraiment هادو راهم واعرين، هادو فاش يلاه دخلت لفرنسا كنت شريتهم، باقي عندي لحد الان، واخا انا دابا ما كنستعملهمش ولكن باقي عندي لحد الان، غير هو انا محيداهم دايرهم في الكراج، تنخاف على الوليدات من هاد الماس اللي كيكونوا كبار، كنخاف ما نكذبش عليكم. كذلك البنات جايبين هاد les sauteuses aluminium بحال اللي وريتكم قبيله، ولكن هذه كتجي عندها اليد، voilà كتجي عندها اليد هكا القبيطه باش تشديها، وعندها هذه البنات ال dimension ديالها، هذا ال diamètre ديالها 28 سنتيم، كتبقى ب 15 الاورو. كذلك جايبين هاد ال plastifieuses هذه اللي ناقصين فيها 17%. بالنسبة لهاد الشيء اللي بقى هنايا جايبينو هذاك الشيء اللي خاص يعني بالبيروات البنات. وكاين حتى واحد الهميزه اللي غنبارطاجيها معكم واعرة جايبينها، هاد ال plastifieuses في عوض 28 اورو كتبقى غير ب 23 اورو. جايبين كذلك هاد la lampe LED هادي اللي مداير ليها 12 اورو. هادي البنات انا sans fil، هادي راه sans fil، تتجي على هاد الشكل بحالها تقريبا، بارطاجيتها معكم في اكسيون، ثمن ناقص، تتجي على هاد الشكل vraiment زوينه، كاينه في الابيض وكاينه في ال noir. كذلك البنات جايبين هاد les pochettes، voilà هاد les pochettes ديال plastification ديال هاد l'appareil هادي، كاين format A4، oui كاينه format A4 وكاينه هاد ال format A5 هادو الصغار، وكاينين الكبار البنات هادو A3. دايرين ليهم ناقص 20%، في عوض 5 اورو كيبقاو غير ب 4 اورو. كذلك جايبين هاد les blocs-notes هادو اللي كنحتاجوهم هكا، كتحتاجيهم في la cuisine هكا، ولا تتكتبي وتلصقي في الثلاجة ديالك شي حاجة لا خفتي تنسايها. هادو دايرين ليهم 2 ديال الاورو. وجايبين هاد les carnets هادو، voilà، كاينين الكبارين دايرين لهم اورو 89، كاينين الصغار كذلك ثلاثه، هانتوما un lot فيه ثلاثه، حتى هما دايرين لهم اورو و89، vraiment زوينين. وجايبين كذلك هاد ال souris هادي sans fil على هاد الشكل هذا، voilà، كاينه في ال noir وكاينه في الغوج، مدايرين ليها 5 اورو. جايبين هاد ال multiprise هذا ولا هاد ال rallonge هذا اللي كيكونوا فيه ثلاثه، مدايرين ليه 8 اورو. كذلك جايبين هاد الحاجة هي اللي زوينة البنات، يعني حاولوا تاخذوها، مدايره 5 اورو. بالنسبة لهذه اختي تتجمع لك كلشي الخيوطه اللي عندك في الدار، بحال هاد ال prise هذا كتدخليه في وسطها بالبريزات ديالو، كتخرجيه غير من هنا، يعني كتبقى تبان غير la boîte. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. يعني هذا ال rallonge اللي كتكون هذا راه فيه جوج البنات، هذا راه فيه جوج. هذه كتحليها كتخشيه، كيكونوا فيها البريزات كاملين، والخيط اللي دايز ال prise ديالك كتخرجيه غير من هنا، كيبقى كلشي مجموع. vraiment زوينة والثمن مناسب، كاينه في الابيض وكاينه في ال noir. كذلك جايبين هاد les tubes de colle هادو، نتوما راه عارفين الوليدات راه كيتقاضاو ليهم وكيوليو يدومونديهم في المدرسه. كاين هذا فيها خمسه، مدايره ليها اورو و99 سنتيم. جايبين هاد les feutres هادو تا هما داير ليهم 4 اورو. اشنو اخر؟ جايبين هاد les colles هادو ايبوكسي، ندير لهم 2 الاورو 49، هادو كيجيو بحال ال seringue، تيلصقوا بهم بحال ال seringue. وجايبين كذلك البنات هذه اللي كتقطعي فيها les documents. نتوما كتعرفوا مؤخرا يعني الانسان ما خصوش يبقى يرمي الوثائق ديالو، يرميهم في la poubelle اعزكم الله، كيبقاو السمايات، كيبقاو المعلومات والمعطيات ديالك الشخصيه. فمن الاحسن الوريقات يكونوا بحال عندك بحال هاد l'appareil هادي اللي كتقسمهم اختي، ها نتوما كتخرجهم مفرتين مفرتين. بالنسبة لهاد الورق راه كاين اللي كيقلب البنات في la poubelle غير باش ياخذ المعلومات ديال الناس وكيصايب بهم les cartes séjour، يعني تيكونوا ديال بالعاني، يعني ما تيكونوش ديال بصح، اولا كيقدر ياخذ لك بهم كريدي في البنكه، ياخذ بالمعلومات ديالك ياخذ كريدي من البنكه، حتى تجيك البنكه وتقول لك اختي خلصي. ايها البنات، يعني ردوا البال المعطيات الشخصية ديالكم، راه ما كايناش الثقه. هادو 14 اورو. شحال من واحد وقعت ليها البنات، راه كيرمي المعلومات الشخصية ديالو، يعني نتوما عارفين راه كاين التزوير، موجود التزوير، كاين الناس اللي قاريين ولكن للاسف هذيك القراية ديالهم كيستعملوها في حوايج اللي ما زويناش. كيزوروا البنات، كيلقى المعطيات كيزور وكيمشي كياخذ بسميتك انت، كياخذ كريدي من البنكه وكياخذو وكيخرجو وكيستافد به، حتى تتبقى البنكه تصيفط لك يا حبيبتي. فردوا البال، وماشي غير البنكه، يعني راه كاينين يعني امور وحده اخرى كيستعملوهم فيها، ردوا البال. كي قلت لكم هذه زوينه، هذه كتخرج لك الوريقات مقرضين مقرضين، اولا ما قديتيش تاخذيها بقيت تحرقي الوريقات ديالك. حذاري انكم تبقاو ترميو المعلومات ديالكم هكا في la poubelle. كذلك البنات جايبين هاد tour de rangement ولا هاد المجير هذا اللي فيه شحال فيه ربعة، فيه ربعة، مدايرين ليه 18 اورو. وكاين هاد l'étagère هادي مداير ليها 60 اورو، تتجي على هاد الشكل هذا، voilà. هادي راه نتيا جاتني طويلة باش نبارطاجيها معكم، ها نتوما تتجي على هاد الشكل هذا، يا اما كديريها هكا كاملة طويله، يا اما كتقدي تستعمليها على هذا الشكل هذا، يعني كتجي في ال coin، والثمن ديالها راه مناسب البنات، داير ليها 60 اورو. كذلك حاطين هاد الكويطات هادو، داير لهم 25 اورو، هادو فيهم 2 متر 40 على 2 متر 20، عاديين كيبانوا ليا عاديين، ما فيهم حتى شي option. نشوف anti-acariens، هادو anti-acariens اللي كيليقوا الناس اللي قلت لكم تتكون عندهم الحساسية من الغبره، فهادو راهم anti-acariens. وهنا اخواتي ساليت الفيديو ديالي معكم لهذا النهار، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، واكيد اللي صادفت الفيديوهات وعجبها المحتوى ما تنساش انها تشترك في هذه القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد. ما بقى لي الا نقول لكم مع السلامة ودمتم في رعاية الله.